العصير حلو. ايه ده مالك يا حاج؟ في ايه؟ استغفر الله العظيم، مش فاهم انا يا حاج، الشارع كله اتجنن ولا ايه؟ طب انا داخل من اول الشارع حاسس ان انا داخل بيت رعب، مش داخل الشارع بتاعنا، والعيال كلها ماسكه الكاسه بتجري ورايا، اللي يقول لي هات حلوه، واللي يقول لي عايز ملبس يا عمو، واللي بيجري ورايا يقول لي هات الفلوس وانا اجيب احسن. ده ايه طريقه الشحاته الجديده دي ولا ايه يا حاج؟ ايه ده يا حاج؟ هو انت برضه العيال اتلموا عليك تحت؟ ده انا جايبه طلبات من السوق وجايه، لقيت العيال كلها اتلموا حواليا كده، كل واحد فاتح لي كيس، اللي يقول لي عايز ملبس، واللي يقول لي عايز ارواح، واللي يقول لي عايز حاجه حلوه، وما فهمتش منهم حاجه، حاسس انهم شحاتين يا حاج في الشارع. بس لما طلعت وسالتهم وسمح قالت لي ان النهارده عيد الهلع. نعم يا اختي، عيد هلع يا اختي؟ لا انا ما بديش عيديات انا غير في عيد الصغير معروف، وبعدين عيد هلع عيد الهبل ده انا اول مره اسمع عنه يا حاج. ده عيد الهالوين، ام سماح قالت ان هو زي عيد رعب كده بيقعدوا يخوفوا فيه الناس، والعيد ده مشهور قوي بره. واحنا مالنا يا حاج؟ احنا من اللي بره يعني هما كانوا بيحتفلوا بالاعياد بتاعتنا او بعيد الصغير او بالعيد الاصح عشان نحتفل احنا بالاعياد بتاعتهم. بص يا حاج، من الاخر كده انا معيش فلوس، مش هدي حد عادي عشان تبقي عارفه. يا حاج العيد ده ما بيدوش فيه فلوس، العيد ده بتبقى انت جايب حاجه حلوه وبتديها لهم. برضه يا حاج ماليش فيه، هي مش الحلوه دي بنشتريها بفلوس ولا بنشتريها بايه يعني؟ فلوس برضه بتدفع، ماليش فيها، مش محتفل انا بالاعياد دي. اقول لك انا داخل استريح بقى يا حاج. بلا حلوه عيد، بلا حلوه عيد. امال فين العيال يا حاجة؟ ما شفتش حد منهم من ساعة ما جيت يعني. حاجة حاجة، استغفر الله العظيم، هو في ايه من ساعة ما جيت؟ هو في التلفزيون كله ما فيهوش حاجة غير الهوا الزفت ده، والعيال قلب الشارع تحت كله بيت رعبه. لا اله الا الله، يوم القيامة يوم الجمعة الجاي. الله، ما ناقصة. بقول لك ايه يا حاجة؟ هاتيلي شمعة وتعالي بسرعة. يا حاجة انت ما بتردش عليا ليه؟ لا اله الا الله، في يا جدعان؟ ما تقدر يا حاجة على وضعك كده، في ايه؟ موبايل فين؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا اله الا الله، لا اله الا الله. يا حاجة، استغفر الله العظيم، هو اللي بيحصل بيتقلب بيت رعب ليه مره واحده كده؟ لا اله الا الله، كل ده عنكبوت؟ ايه ده؟ ابعد عني، ابعد عني، هموت، هموت. روح فين ولا جنبي؟ ايه اللي بيحصل ده يا رب؟ الله الله الله، بس خبى فين؟ يا لهوي بابا، يا بابا يا بابا يا حبيبي يا بابا، والنبي فوق بقى ما تلقيناش عليك. قوم يا حاج، قوم يا حاج، والنبي ما تلقينا عليك، والله العظيم دي فكرتهم هم. مالك يا بابا، في ايه ده؟ احنا كنا بنهزر مع حضرتك. حرام عليكم، ده هزار ده يا حاجه، انا كنت هموت فيها يا حاج. قلت لك والله انا ملاقي ده على فكرتهم. خلاص يا بابا، الحمد لله كويس انك بخير دلوقتي، ده كويس ان انت ما وصلتش معانا للمرحله الاخيره، ده احنا كنا محضرين لك حاجات كان ممكن تموت فيها بعد شر عليك يعني. المرحله الاخيره؟ الله يخرب بيوتكم، وانا حمل الكلام ده برضه. وبعدين في صح حد، في حد مات بره تقريبا، انا اكلت الواقع ده. قال ابن مين ده؟ مين اللي مات؟ قال لي شال ابن على السلم تحت اللي ده، الله يرحمه زميكسي صاحبي، فكك منه. احسن في ده. في ايه بقى؟ انت مش قلت ان انت خلاص خلصت هزار؟ اوووه عرفتك، تعالى يا حنف، تعالى. انت هبدي زيهم؟ ايه ده يا حاج؟ ما دخلتش عليك، انا كنت متنكر جامد قوي. يا حاج انت مش لو اتنكرت، انت لو عملت عمليه تحويل اصلا ومحدش عارفك، مجرد ما تتكلم صوتك ده هيوديك في داهيه اصلا. ايه ده؟ انا طلعت ما بعرفش اخوف، وانا مكلف ومشتري ده ليه؟
ده كمان بقى عشان نخلص. احنا كان مين كلنا والله ما نعرف مين ده. ما نعرفش ما نعرفش والله. واحنا كده ما فيش حاجه تاني مخبيينها عليك. لا يا حاج والله ما نعرف مين ده. محدش يعرفه. ما انت عارفين الحقيقه بجد يا جدعان ولا ايه؟ ايه ده بس عايز نعمل الله اكبر. ايوه جريوا كلهم. انا خوفتهم.